بس العاقل اللي ما عنده شي قاعد يستمع الأخبار، ما عنده عمل بس لحظة ما فارغ قاعد أكتشف أفكار. موسم واحد أتمنى الحياة تصير وسوية تموت كل هالناس والأشجار، أو لا سريعا عندي تعديل بملف الموت والأعمار. نولدنا صغار والمفروض من الموت هم صغار، سهلة البداية أطفال كالعادة، إلى أن يكبر الواحد ويصبح شاب أو يكبر أكثر، وبس يدخل 50 يبدي اندار، يرجع بالتناقص جسمه والأعمار، إلى أن يرجع ويصبح شاب، إلى أن نرجع إحنا أطفال، إلى أن يختفي الواحد من الدنيا. بهاي المسألة تتغير الأسماء من الموت للتدوير.